السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنأخذ حصة في تمارين في الحساب العددي. نخدم تمارين القوى والجذور المربعة. بطبيعة الحال المانيال ديالنا أو الكتاب ديالنا هو المحيط في الرياضيات. تمرين رقم 1 صفحة 28. تقول بسط ما يلي. شنو عندي أ تساوي 1/7 أس ناقص 4 نضربها في 1/7 أس 4. أول ملاحظة هنا لهما نفس الأساس. إذا جداء قوتين لهما نفس الأساس هو من طبيعة الحال قوة أساسها هو نفس الأساس، ها هو 1/7، وأسها هو مجموع الأسين، يعني ناقص 4 زائد 4 تساوي ناقص زائد 4 زائد 4 تساوي 0. أي عدد يساوي 0 يساوي 1، وليكن مليار وليكن تريليون. إذا أس 0 تساوي 1. بي المثال بي عندي 3/4 في 16/9 الكل أس ناقص 2. لما تكون عندي أعداد داخل الأقواس الأسبقية للأقواس نحسب ما بداخل الأقواس. ملي تكون عندي جداء أعداد جذرية أول حاجة نفكك الأعداد ديالي ونختزل ما يمكن اختزاله ثم نحسب، سينو غادي نلقى واحد الأعداد كبيرة وخصني ندير عملية القسمة وكيلغي الكالكولاتريس وغيضيع الوقت، ونعرفوا حنا من الامتحان موحد خدامين ضد الساعة. إذا أسهل طريقة، إذا نحسب ما بداخل الأقواس. إذا هي 3 هي 3، 16 هي 4 في 4، 4 هي عندي في نفس الفوق، ثم 9 نفككها هي 3 في 3 الكل أس ناقص 2. الآن ممكن أختزل 3 مع 3 و4 مع 4. إذا غتشكل لي 4/3 الكل أس ناقص 2. ماذا ألاحظ هنا؟ ألاحظ أن الأس سالب ممكن رجعه أس موجب بندير مقلوب. إذا مقلوب العدد هو 3/4 الكل أس 2. في المثال السي عندي عدد كسري بطبيعة الحال بالقوة ديالو على عدد كسري بالقوة ديالو. إذا الأعداد الجذرية عفوا مع الأعداد الكسرية مابقاش نذكرو بالأعداد، نقولو عدد جذري. إذا عدد جذري في مقلوب عدد الجذري الأول في مقلوب عدد الجذري الثاني. إذا غتعطيني 3/7. بعدا ندير واحد القضية، عندي هنا أس 4 وألاحظ هنا عندي أس 5. إذا ممكن نختزل بأس 4 بأس 5. إذا هي 3/7 الكل أس 4 طبيعة الحال في 1. ولتحت ممكن نفكك القوى. قلنا ما تكون عندي مثلا أ أس 5 ممكن نقول هي أ أس 4 في أ أس 1. 4 زائد 1 تعطيني 5. إذا ناخذ هذا المثال 3/7 الكل أس 4 في 3/7 اللي هي أس 1. إذا الآن ممكن نختزل بنفس العدد في البسط وفي المقام. إذا ما نديرش الحساب، ها هو الاختزال. اختزلت هذا العدد مع هذا العدد سأحصل على ماذا؟ 1/3/7 الكل أس 1 هي 3/7. إذا 3/7. ما هو مقلوب 3/7؟ هو 7/3. لاحظت هنا ما خدمتش الحساب بزاف، خدمت الذكاء. إذا لاحظت عندي نفس الأساس اللي هو 3/7 عندي في البسط وفي المقام، وعندي قوة من أس 4 وعندي قوة هنا اللي هي أس 5. إذا نفرقهم نطبق القاعدة واختزلت ودرت المقلوب ديال الكسر. نعم. تمرين رقم 2 صفحة دائما 28. تقول لي 4 بي الكل أس 3 هي أتمم ما يلي. بي أس 3 بمعنى هذا بي أس 3 هذه. إذا جنا هي 4 أس 3. 4 أس 3 هي 4 في 4 في 4. 4 في 4 16 و 4 في 16 64. إذا خصني نحفظ جدول الضرب ديالي ممتاز وغندرب عليه ديما ويبقى لاصق ليا في الدماغ. إذا 25 سي أس 2. 25 بوحدها سي أس 2 ما قلتش الكل. إذا عطاتني هنا الكل أس 2 إذا سي أس 2 هي. شنو هو العدد اللي يكون أس 2 يعطيني 25؟ إذا هو 25 هي 5 في 5 هي 5. إذا 5 سي الكل أس 2. حيد هاد الوسخ هنا. نعم. ناخذ ناقص 7 سي أس 2
تساوي س أس 2. إذا ماذا ألاحظ هنا؟ الأساس سالب والأس زوجي. هنا شقد القاعدة ويا إذا كان الأساس سالب والأس زوجي إشارة العدد موجبة. مثال ناخذ ناقص 7 كذلك، ها هي أس 2 هي ماذا؟ هي ناقص 7 في ناقص 7، سالب في سالب باش يعطيني عدد موجب اللي هي 7 اللي هي 49. ممكن نقول هي 7 في نرجعها 7 في 7 فهي تساوية كذلك تساوي 49. إذا القاعدة بالأساس كتقول إذا كان الأساس سالب إكس أساسه سالب والأس زوجي، الأعداد الزوجية قلنا ديك المرة من 0 2 4 6 8 إشارة العدد، لاحظ إشارة العدد موجبة. وإلا كان عندي العكس دابا، إلا كان الأساس سالب والأس فردي، ما هي الأعداد الفردية؟ من 1 3 5 7 9 رقم الوحدات، يعني ممكن نقول 22 عدد زوجي رقم وحداته 2، 44 عدد زوجي رقم وحداته 4، 86 عدد زوجي 108 عدد زوجي، 31 عدد فردي، 53 عدد فردي، 85 عدد فردي. ها إذا كان العدد الأساس سالب والأس فردي إذا إشارة العدد سالبة. إذا هنا ناقص 7 سي الكل أس 2 الأساس سالب والأس زوجي، إذا إشارة العدد موجبة. إذا هي 7 أس 2 هي 49 تعطينا إشارة. ممكن نكتب نعم. نستأنف المثال اللي هو 9 الكل أس 2، يعني 9 خاص نديرها أس 2 و كذلك نديرها أس 2. إذا أس 2 عطاتني أس 2. 9 أس 2 هي نعم 9 في 9 81. من بعد إن شاء الله نحفظ هذه المربعات والمكعبات إن شاء الله ديال أعداد على الأقل من 10 من 1 إلى 20 بالمربعات ديالها بالمكعبات ديالها. ننتقل إلى تمارين أخرى. نعم نأخذ تمرين 3 صفحة 28. السؤال مبسط ما يلي. أعطاني أو اللي هو جذر 31 أس 5 في جذر 31 أس 7. قلنا سابقا إذا كان عندي عدد جذر أ ضربته في جذر ب النتيجة هي جداء العددين أ في ب اللي هو أ ب داخل الجذر. إذا هنا عندي أس 5. قلنا سابقا كذلك أ أس 2 أس 2 تتهرس لي جذر تعطيني أ. إذا عندي أس 5 نحاول ما أمكن نجمع جداء قوتين ومن بعد نخرج 2 نخرج بها جذور مربعة الأعداد الصحيحة. إذا هي جذر 31 جداء قوتين لهما نفس الأساس نجمع الأسين هما فتصبح جذر 31 أس 12. ما هي 12؟ 12 هي 2 في 6. إذا هي جذر 31 أس 2 الكل أس 6. 2 ترس لي الجذر تبقى لي 31 أس 6. بطبيعة الحال منمشيش نحسبها لأن هنا درس ديال القوى. الأساس ديالنا هو نخرج عدد عندو على شكل قوة أساسه وعنده أس. لاحظ في المثال الدي عندي 81 1 على 81 في 1 على 32 في ناقص 1 على 9 على الكل أس 2. إذا 1 على 81 9 في 9 1 على 81 في 1 على 32. نخلي كمان ما نحسبش الآن ونلاحظ قوة اللي هي ناقص 1 على 9 الكل أس 2. الأساس كيفاش داير هنا الأساس؟ شوف الإشارة سالبة. كيفاش داير الأس هنا؟ زوجي رقم وحداته 2. إذا إشارته كي دايرة موجبة. إذا غيعطيني عدد موجب اللي هو 1 أس 2 اللي هو 1 و 9 أس 2 اللي هي 81. إذا ممكن نجز دابا العملية. 81 في 1 على 32 في 81 شحال عندي من 9 هنا؟ 9 في 9 و 9 في 9 4 مرات اللي هي 9 أس 4. وعندي 16 في 2 اللي هي 4 في 2. لاحظ
16 في 2 اللي هي 32. 16 هي 8 في 2، 8 هي 2 أس 3 في 2 أس 4 هي تعطيني 2 أس 5. هي تعطيني 2 أس 5. 2 أس 3 8، 2 أس 3 2 أس 4 تعطيني 2 أس 4 16. 2 أس 4 كيتسائل شحال من واحد كيفاش خرجناه، ماشي مشكل، ناقص هادي نشرحها هنا. عندي 16 ها هي اللي هي 2 اللي هي 4 في 4. 4 هي 2 في 2، 4 2 في 2 شحال هنا 4 مرات اللي هي 2 أس 4. إذا 16 في 2 هي 2 أس 4 في 2 هي 2 أس 5. إذا هنا عندي 2 أس 5 هنا 1. مع قدرة الله أكبر دعاء صلاة المغرب إن شاء الله ثم نكمل. الآن نأخذ مثال آخر اللي هي جذر 2 أس 3 في 1 على جذر 2 أس 5 في جذر 2 أس 2. إذا خصني نشوف، خصني نلاحظ جذر 2 كيتكرر هنا وهنا وهنا. إذا عندي نفس الأساس. إذا ممكن نرجع هذا الجذر على أس، كان عندي أس موجب نرجعو سالب، ندير المقلوب ديالو. إذا عطاني هو جذر 2 أس 3 في جذر 2. لاحظ هنا حاول أنا ما أمكن نقص شوية باش يبقى عندي واحد النوع ديال المساحة. جذر 2 عطاني هنا جذر 2 أس ناقص 5 في جذر 2 أس 2. ماذا ألاحظ الآن؟ جداء قوى لها نفس الأساس. إذا هي قوة أساسها هو نفس الأساس وأسها هو مجموع الأساسات. إذا 3 زائد ناقص 5 زائد 2، 3 زائد 5 5 ناقص 5 صفر. إذا تعطيني هنا 3 زائد ناقص 5 زائد 2. إذا تعطيني جذر 2 أس صفر. أي حاجة أس صفر ماذا تساوي؟ 1 بطبيعة الحال. أي حاجة أس صفر تساوي 1. إذا ناخذ مثال الآخر ب. ماذا ألاحظ؟ 2 أس ناقص 5 في 3 أس ناقص 3 الكل أس 2 في 2 أس 10. دائما هذا البسط في 3 أس 4 ناقص 1 أس 1997. 1 أس مليار غيعطيني 1. يعني خصني نرد البال ماذا؟ الإشارة سالبة والأصفر تعطيني إشارة سالبة. ثم 2 أس 5 أس 2 يعني قوة قوة خرجنا. ثم عندي 2 أس ناقص 11. إذا ناخذ 2 أس 5 الكل أس 2 يعطيني 2 قوة قوة. 2 أس ناقص 5 في 2 تعطيني 2 أس ناقص 10 في 3 أس ناقص 3 في 2 تعطيني 3 أس ناقص 6 هاهي في 2 أس 10 هاهي في 3 أس 4 هاهي. تحت قلنا إشارة سالبة هو عدد سالب 1. 2 أس 5 أس 2 قوة قوة يعني 5 في 2 تعطيني أس 10. 2 أس 10. 2 أس ناقص 11. ماذا ألاحظ هنا في البسط؟ جداء قوى لهما نفس الأساس 2 2. جداء قوى لهما نفس الأساس 3 3. في المقام 2 2 3 3. إذا تعطيني هنا نعم المساحة. نحاول نضحي بهذا صافي فقط ندير الدي نكمل هنا في هذا الاتجاه. إذا تساوي تعطيني 2 أس ناقص 10 لهما نفس الأساس نجمع الأسين زائد 10 في 3 أس ناقص 6 أساس 3 4 نجمع الأسين هاهما كذلك نفس الشيء ناقص 1 هو يعني العدد كله سالب. نحط ليه الإشارة ديالو سالبة هي ونخلي الإشارة سالبة في المقام من بعد ونخلي فتعطيني نفس الأساس اللي هو 2
ونجمع الأسين اللي هو ناقص، اللي هو 10 زائد ناقص 11. ميمكنش ندير إشارة موجبة ونتبعها إشارة سالبة. 5 زائد ناقص 6. لا يمكن بتاتا في الرياضيات. شنو الحل اللي كنديرو قوسين 5 زائد مثلا ناقص 6 مجموع عددين مختلفين الإشارة. الذي له أكبر مسافة على الصفر 6 نحط له إشارته. فرق المسافتين مسافة 6 من 5 1. هذا كتذكر عطاني النتيجة ناقص 1. نعم نخرج برا الإطار. رجع تساوي أخيرا ناقص 10 زائد 10 عددان متقابلان يعني صفر. تعطيني هنا 2 أس صفر. 3 ناقص 6 زائد 4 أكبر مسافة عن الصفر هو 6 نحط لي الإشارة ديالو. ناقص 6 زائد 4 فرق المسافتين تعطيني 2. كذلك نفس الشيء 10 زائد ناقص 11 بين قوسين وجوج أس صفر هي 1. بقات لي 3 أس ناقص 2 وعطاتني هنا 10 ناقص 11 هي ناقص 1 على 2 ناقص 2 ناقص 1. إذن الإشارة سالبة فرضية تبقى عندنا إشارة الأساس سالب أس فرضي. عندنا البقالية تعطيني هنا 1 على 2. ممكن نرجع هادو إلى أعداد ديال أس سالب. إذن إكس أس إن ممكن نرجع على 1 إكس أس ناقص إن المقلوب ديالها. ونفس الشيء إذا قلت إكس أس ناقص إن ممكن نرجعها 1 على إكس أس إن. يعني إلا هبطتها إلى المقام وكان الأس سالب ترجع أس موجب. كانت عندي الأس موجب نهبطها إلى المقام ترجع. كندير المقلوب ماشي كنهار، كان المقلوب ديال العدد. إذا هذا باش نرجع الأس سالب نرجعو إلى المقلوب غتعطيني 1 على 3 أس 2. 1 على 3 أس 2 وهنا غتعطيني إشارة سالبة هي 1 على 2 اللي هي أس 1. نتيجة طولنا بزاف. إذن هي 1 على 3 أس 9 في مقلوب الكسر اللي هو بطبيعة الحال إشارة سالبة في مقلوب الكسر اللي هو 2 على 1. إذا تعطيني ناقص 2 على 9. أحسب وبسط. إذا بحال هاد التمرين نلخص لنا جميع القواعد. ممكن ننقص مجموعة ديال المراحل إلا بغيت أنا نفصل كيفاش التلميذ خاصو يبدا يطبق القواعد ديالو اللي اكتسبها في الحصص أو في الحصص الفائتة أو الفيديوهات اللي صورنا من قبل. إن شاء الله ننتقل إلى تمارين أخرى. نأخذ الآن تمرين 21 صفحة 27 الكتابة العلمية. عندي أ 0.06 في 10 أس ناقص 7 في 1.1 في 10 أس 7 الكل أس 4 مقسوم على 8.8 في 10 أس 7 الكل أس 3. إذا 0.06 شحال عندي من رقم ورا الفاصلة 3 هو 6 في 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 7 في 1.1 10 أس 7 الكل أس 10 أس 4. إذا هنا نخدم قوة قوة. إذا نحتفظ